السفير الإيراني غضنفر ركن أبادي يبحث مع المطران بولس مطر في مبادرة طهران لحل الأزمة في سوريا. من مطرانية بيروت للموارنة هنأ السفير الإيراني غضنفر ركن أبادي بعد لقائه رئيس أساقفة بيروت المطران بولس مطر المسيحيين بعيدي الميلاد ورأس السنة، وتناول أبادي مع مطر العلاقات الثنائية الإيرانية اللبنانية والمبادرة الإيرانية لحل الأزمة في سوريا. ركزنا على التطورات وآخر التطورات في سوريا ومبادرة الجمهورية الإسلامية الإيرانية التي تتألف من 6 بنود حول الحل في سوريا، والتي تركز على الحل السياسي وجوهر هذه المبادرة وقف العنف وإعادة الهدوء إلى سوريا. وحول إذا ما تطرق مع مطر إلى قانون الانتخابات، رأى أبادي أن هذا الموضوع شأن داخلي، لافتا إلى أن إيران حريصة على الوحدة الوطنية اللبنانية وتضامن كل الأفرقاء في وجه إسرائيل.